فدي الطريقة اللي نقدر نفطم بيها عصفور او نعزل بيها عصفور من اول ما خرج من العش لحد ما حطيناه في قفص لوحده. اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. يا ترى اول ما الفرخ الصغير يطلع من العش يبقى موجود عندي في القفص، ايه الخطوات اللي انا اقدر اعملها علشان يعتمد على نفسه وما يخافش؟ تاني حاجة، ازاي افطم العصفور بصورة صحيحة او اعزله في قفص لوحده بطريقة صحيحة من غير ما اثر عليه في الاكل او في الشرب او اخلي العصفور مثلا يموت مني لا قدر الله. كل الخطوات دي هقول لك عليها بطريقة مبسطة جدا في الفيديو. يلا بينا نعرف الخطوات. ده عصفور استرالي جاهز للفطام. العصفور دوت عنده حوالي 35 او 36 يوم. بعرف ازاي اللي هو جاهز للفطام؟ العصفور بقاله 3 او 4 ايام جوه القفص، بيطلع من العش وبيخش، وشفته بياكل لوحده اكتر من مره، وطبعا ساعدناه بكده وهنقول ازاي. لكن الحاجه اللي بتدل ان العصفور ده جاهز للفطام زي ما قلنا اني بشوفه بياكل لوحده، بيلقط في الاكل لوحده. تاني حاجه بلاقي تحت جناحه مفيش لحم خالص، يعني مكسي بالريش تماما، مفيش اي لحم باين تحت الجناح. اول ما بيكون الريش اكتمل تحت الجناح كده العصفور دوت جاهز للفطام وجاهز للعلف. بعمل ايه عشان افطمه واحطه في قفص واضمن اللي هو هياكل كويس وهيشرب كويس وهيبتدي يتعود يعيش لوحده خلاص؟ يبقى زي ما قلنا ان العصفور ده كده جاهز للفطام. هنفترض مع بعض ان دوت القفص اللي انا هعزل فيه الطير. اول حاجه بيفضل ان احنا نشيل العش دوت خالص من القفص عشان اجبر العصفور بتاعي ان يقعد اكبر وقت بره العش، لان هو متعود على قعده العش. فطبعا لو حطيته في مكان فيه عش هيجري يخش في العش، فبالتالي يكون انا ما عملتش حاجه. فاشيل العش ده خالص ويبقى العين دي هي اللي جاهزه اللي انا افطم فيها العصفور ده. ابتدي لو عندي مجاسم زي كده او وقفات، ابتدي ازود المجاسم اللي في القفص. احط واحده تاني، في واحده اهي، واحط واحده تاني. ولو عندي واحده تانية احطها. كل ما بزود المكسم ده ببتدي اساعد العصفور اللي هو يتنقل من مكان لمكان جوه القفص بسهوله، فيبتدي يتجرأ على الحركه جوه القفص. دي نقطه. النقطه التانية، المسقه لازم تكون جنب مكسم. يعني انا حطيت مثلا مكسم هنا، يبقى هحط المسقه مثلا هنا، يبقى المسقه جنب المكسم عشان اسهل على العصفور اللي هو يشرب بكل سهوله. يبقى كده قدر اللي هو يخش يشرب بكل سهوله. هبتدي احط اكاله جوه القفص، ويفضل تكون ارضيه علشان تبقى سهل على العصفور ان هو ياكل منها. طبعا انا حاولت اساعده بقمح منقوع، لان الاكلات الطريه في الوقت ده بتكون مفيده جدا للعصفور وسهل في اكلها. بص اول ما حطيته جري على العش ازاي، لان زي ما قلنا هو متعود على القعده جوه العش. عشان كده قلنا لازم نشيل العش من القفص اللي احنا هنفطم فيه العصفور. يبقى القمح المنقوع او البيض بالبقسماط او الخضروات بتبقى مفيده في الوقت ده. اي اكل طري بيبقى سهل على العصفور اكله في الوقت دوت، وبيبتدي يتجرأ وياكل منه بكل سهوله. برضو هحط في اكاله تانية شويه حبوب وهعلقها جوه القفص بالشكل ده. يبقى كده الخطوات اللي انا عملتها سريعا: زودنا المجاسم لو امكن، شلنا العش من العين، المسقه بتبقى جنب مكسم من المجاسم عشان يبقى سهل على العصفور اللي هو يروح يشرب بسهوله. بنقدم اكل طري خصوصا في اول اسبوع او 10 ايام، طبعا مش كل يوم، بيكون مره او مرتين في الاسبوع. يعني ممكن بحد اقصى 3 مرات، سواء بيض بالبقسماط، قمح منقوع، خضروات، فواكه. كل الاكل الطري ده بيكون سهل على العصفور اللي هو ياكله. بنحط اكاله تانية فيها حبوب، والاكل الطري بنحطه في اكاله في ارضيه القفص عشان بيكون سهل على العصفور اللي هو يروح ياكل منها.
مع اول يوم اشوف الفرخ بتاعي خرج من العش وابتدى يخش في القفص وابتدى يتحرك في القفص، في الوقت دوت اتدخل باكل طري فورا، سواء خضروات او بيض بقسماط او قمح. خصوصا الاهالي لو بتحب الاكل الطري ده او انا معودهم على الاكل ده، ساعتها هيجروا على الاكل عشان ياكلوه. فالعصفور هيشوف اهله بيعملوا كده فهيروح وهيعمل زيهم وهيبتدي يتعود على الاكل ده. يبقى انا كسبت حاجتين بالطريقه ديت. اول حاجه كسبتها ان انا عودت العصفور بتاعي على الاكل الطري. تاني حاجة هكون كسبتها ان انا ساعدت العصفور دوت اللي هو يعتمد على نفسه وياكل بسرعة، وبالتالي هيبتدي يتعود على نفسه ويعتمد على نفسه واقدر افطمه في وقت قليل. فزي ما شايف كده هعمل وجبة للقمح المنقوع وابتدي اقدمها. طبعا الاهالي متعودين عليها، فهو اول ما يشوف المنظر دوت هيهجم مع الاهالي وهيبتدي ياكل منها فهيتعود على الاكل. معظم الناس تقول لك انا عندي طيور بس مش متعوده على الاكل، بحط لهم ما بياكلوش غير الحبوب، بحط بيض ببقسماط ما بياكلوش، اعمل ايه عشان اعودهم؟ السبب ان العصفور من صغره ما تعودش على الاكلات ديت، انما بالطريقه اللي انت بتعملها دي هتعود العصفور على اي اكل ياكله. اول ما تلاقيه خرج من العيش قدم اكل طري، قدم الاكل اللي انت عارف اللي هو هيفيد العصفور. الاهالي لما بتاكل منه قدام العصفور، العصفور هياكل منه. فانت هتكون عودته على الاكل الطري، دي نقطه. والنقطه الثانيه اللي انت هتكون جرأت العصفور اللي هو ياكل ويعتمد على نفسه، فهتطلعه وتفطمه في وقت قليل لانه هيكون ابتدى ياكل وابتدى يلقط لوحده فاعتمد على نفسه خلاص. فدي الطريقه اللي نقدر نفطم بيها عصفور او نعزل بيها عصفور من اول ما خرج من العش لحد ما حطيناه في قفص لوحده. في نهايه الفيديو اتمنى تكون استفدت مني باي معلومه. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناه علشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.